السلام عليكم. واش راكم لاباس بخير؟ جيسبر كاع راكم لاباس. اليوم جبت لكم غوسيت تاع مادلين لي اونسيان تاني هادي اللي متعوده ندير غير هاد لا غوسيت. المهم قلت لكم هاد لا غوسيت قديمه ما فيهاش بزاف المقادير، انا نخدم نوريكم اكزاكتومون واش فيها كامل. هنايا نسيباريو البيض مع البلون. عندي هنايا كاتوف، عندي 4 حبات بيض. اذا كانت عندكم البيض تاعكم كبيره ديروا 3. زاز دو سيترون، شكاره تاع لا ليفور، زوج ونص تاع زوج حتى زوج ونص تاع لا فارين تاع الكيس تاع الفارينة، لا فاني. وهنا عندي كاس سكر وكاس زيت. فوالا، كاس سكر، كاس زيت، 4 حبات بطاط 4 حبات بيض، 4 حبات بيض، ما صغار ما كبار. قلت لكم اذا كانوا عندكم كبار ديروا 3 كبار. زاز دو سيترون، لا فاني. بون هنا سيباريو البيض، سيباريو لي جون مع على البلون. لي جون مع على البلون. البلون هذا دوك نضربهم اونيج. درت قرصه تاع الملح، حسيتو قرصه صغيره تاع الملح. دوك هادو نطلعهم. بسم الله. طلعوهم اونيج. هذا يكفي، خلوه دو كوتي. نضربو هنايا السكر مع هادوك لي 4 جون. بسم الله. ضربت شويه داك السكر مع لي جون دوف. انا ندير واحد زاز دو سيترون، يعني كي ما يكونش الوقت تاع القارص لا سي با لا بين. لا فاني يكفي. بروفيتي مادام القارص هو كاين، ندخلوه في لي غاتو. خرج بنين سورتو لي كاك كيما هادو لي مادلين. فوالا، حو غير الصفر الفوقاني. زدت مغرفة صغيرة هكا تاع لافاني. نبداو هنايا نضربو نديرو الزيت بشوية بشوية كي المايونيز. فوالا. جبت كاس هنا تاع فارينة نديرو على خطرة هاد الكاس. بسم الله. نزيدو الشكارة هاديك تاع لاليفا نحلها حتى وين ما تكونش حتى حاجة فيها. نديرو هنايا لو بروميير لا فيتيس الصغيرة. بسم الله. ندير بشوية ونشوف. هكا غير بالمغرفة وليكم جوغ دان كيك. لازم نخلطو كاع في هذيك الفرينة. فوالا، نكملو لها هادية باسكو مازال نديرو لها البلوندو. تسمى 2 كيسان برك. ندخلو لها هاد الفرينة. هنا بيسك راهي ثقيلة، هنايا شوفو كيفاش راهي. ندخلو لها شوية هكايا، نبداو ندخلو شوية شوية تاع البلون ديف اونيش.
هاكا طلعوه وحطوا. معليش لا بروميير هادي نورمال، لا بروميير ايطاب هادي نورمال تدخل فيها معليش باش تتجرى شويه لاباط ومن بعد نكملو لا سويت بلاقة. شويه بسم الله. هنا ما تنحوش كاع مغرفه لداخل، خلطوه برك لداخل هكايا، ما تطلعوش مغرفه، خلو المغرفه لداخل، تبداو تدورو غير لداخل. دخلوا هذيك البلون ديف اونيج، ندخلوها بالعقل، ما طلعوش كاع المغرفه من الداخل لاباط حتى وين تدخل تتخبى كاع البلون ديف. كملوا هذاك لاسويت سيبو بلون ديف يعني ما قعدتش بزاف. فوالا انا مازال ما شعلتش الفوق، دونك حتى نخليوها تريح هكا، نغطوها ما بد ما تسخن الفوق باش نعمروها ندخلوها، باسكو على بالك لاباط تاع مادلين يعني كاع لي كيك قد ما تريح تولي مليحه. فوالا كيفاش تجي. نخليها هنا تريح، ماشي تريح حتى وين تخمر ولا ما بد ما نشعل الفوق يسخن الفوق ان شاء الله. من بعد نوجدوا ليمون. انا عندي هاد الليمون، عندي هاد الليمون تاع زمان، هادو تاع زمان. اذا عندكم نتوما تاع سيليكون ولا، انا نحب نخدم بهادو بلي كيسات تاعهم، نحبهم كيما تاع زمان. فوالا هادو هما اللي من بعد نشوف شحال نعمر فيهم. نوجدوهم هنايا، انا عندي بزاف يعني. قلت لكم هذه لا غوسيت اللي متعوده عليها من في صغري، تبدلت سي فري كاين بزاف لي غوسيت، مي بصح نحب بزاف هذه تجي خفيفه وتطول، ميم كي تطول تقعد توجور هايله. المهم ما بد ما نقي الدنيا ونشعل الفوق نكمل لكم لاسيت. انا عندي ليمون هادو كبار، هادو كبار شويه وهادو صغار، صغار ماشي صغار بزاف تاع لي مادلين كاين. المهم كي تدخلو الكاع الكيسات صدموهم هكايا، هكا حطوهم شويه وهودوهم شويه هكايا. فوالا راني شاعله الفوق هذا وين وكيسخن كمل كاع لي كيسات. راهم لي كيسات هذوك يتباعو دوكا، نديروهم من في القلب اللوز تاع لي مادلين. نسيتهم انا ديجا في لي بوه تاع سيليكون يديرهم في سيليكون، محبهمش بزاف تاع سيليكون، نحب انا هكا تاع زمان تاع الحديد. دونك نكملهم كامل نعمرهم، نديرو الكاغوط ومن بعد نعمرو لاطاط بالمغرفه ولا بالغراف. نعمرهم ونولي كي نكمل نوريكم المغرفه هكايا، باسكو عندها الفمها هذا بزاف كبير انا ما قدرتش نفرق، درت بالمغرفه خير. المهم تخلو شويه برك ليسباس قيس ما تطلع لكم تخمر بيان سور، ماشي حاجه ما تخرج لكمش، ما تخافوش هادي تخرج لكمش كامل، اصلا ما تخرج ماشي كامل. دوك تشوفوا كيفاش تخرج، شوفوا شحال خليت لها هنايا ميم با سنتيمتر. انا كاين اللي كيطيبوا سورتو الدراري الصغار يحبوهم، يديروا لهم لا شونتيي هذيك حلوه، بسم الله، ولهم شوكولا باغ اكزومبل من الفوق. انا درتهم سامبل، نتوما دبروا يصالكم شبحوهم كيما حبيتو، درتهم كيما تاع زمان كيما كانوا يتباعوا في لاباتيسري. نكملهم كامل، الفوق راهو سخون ان شاء الله. راني فرغتهم كاع كامل في ليمون.
كليمو تاع لي مادلين، عندي كلكو حبيبات تاع بيبي دو شوكولا نديرها غير هاكا من الفوق هاكا في الوسط، نكملهم لي بيبي دو شوكولا ندخلهم في الفوق، ما شعلتلهمش من الفوق. بسم الله، فوالا، بسم الله، هاهم كيفاش جا. راني نمس فيهم باسكو هادو وين خرجتهم من الفوق، سي بوغ سا قلت لكم لازم تريح باش تجيكم هكايا بومبي، وما تسيحلكمش، ما تخافوش، ما تسيحش هكا من النوم، هي تدي كاع الكاروط وتجيكم هكا كيما هادو كيما تاع الزمان. فوالا، هاهم لي بيبي تاع من الفوق. انا بون نخلوهم يبردوا، نحاول في الصحن التقديم ونوريكم ان شاء الله لافان سخونين برك باش نوريكم بلي يموتو فاسيلمون ونزلهم سخونين. جور ما يخرجوا لكمش كيما تاع الزمان، يعني جور يخرجوا هكا بومبي. ونكمل نحيهم ديما من المغرب يحرقوا سخونين. المهم باش نكمل لكم الغاسات. فوالا، اه كيش يقولوا لافان كيفاش يجوا مازال سخونة يطحرك. هاها شوفوا كيفاش تجي قطن، فريمون تخرج روعة. هذه تخي بون. عندي واحد ليكو هذيك مع القارص مع زيت دو سيترون مع شوكولا. درت لها واحد ليكو هايل. المهم هذه هي الغوصة تاع اليوم، لي ماكلات تاوعي، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله يا ربي دوطخ غوصات. سلام، تبقاو على خير.